شتلنا وعلي. لا ما يصير بيوت. ما بينه. ما عاد يبين. لا عمي طلعت هسه قابل البيبان طابة جوا العالم. عمي سيد. لا يا عمي. تاريخ 21 تشرين الثاني. حمس حمس. بهار. هذا ابو عبد الله احز. يوقف ذاك صف جوا. ها سجاد كان يجيك وحده ترجع للوبي ارجع.